Hello, hello. Today we're gonna take the semi-vowels. إيه هما السيمي-vowels؟ هما أشباه الحروف المتحركة زي Y و W. تعالوا نعرف إيه هو السيمي-vowel. A semi-vowel is a speech sound that sometimes pronounced as a vowel but is considered to be a consonant. يعني هو صوت أحيانا ينطق كأنه vowel ولكنه بيعتبر من consonants الأصوات الساكنة like letter Y and letter W. They are semi-vowels. letter Y ممكن نعامله كأنه consonant وممكن كسيمي vowel. تعالوا نشوف امتى نعامله كده وامتى كده. هنعامله كأنه consonant لو جه في الأول وهيبقى نطقه ي زي كلمات yes, yellow and yacht. ولكن لو قلت صوت long vowels زي long vowel E هيبقى semi vowel like baby, happy, lady. في الكلمات دي كلها حرف الواي اتنطق E شبه صوت long vowel E فعملناه كأنه semi vowel. برضو لو جه بنفس الصوت long vowel I زي كلمة sky, cry, my حرف الواي هيبقى semi vowel. كذلك letter W ممكن نعمله كأنه consonant وممكن كأنه semi vowel. هنعمله كأنه consonant لو اتنطق و زي كلمات water, windy and wet. هنا نطقناه و. وهنعمله كأنه semi vowel لو جه مع الفاول O زي كلمة brown, now, cow. هنا ال W جه مع ال O واتنطق ow. letter W ممكن كمان يجي مع ال O ويتنطق O like snow, blow, flow. هنا اتنطق O واعتبرناه كسيمي فاول. طب ايه علاقة السيمي فاولز بالجرامر أو السبيلينج؟ تعالوا نشوف. لما بنيجي نضيف ing للفعل لو كان آخر حرف في الفعل consonant ساكن وقبله vowel sound كنا بنضاعف الكونسونانت يعني بنخليه double. For example, the word run هنا هنضاعف ال N تبقى running لأن آخر حرف consonant وقبله vowel sound. كمان كلمة swim آخر حرف فيها M ساكن وقبله vowel I هنضاعف ال M تبقى swimming. كمان كلمة stop آخرها P consonant وقبل ال consonant فيه vowel O هنضاعف ال P وتبقى stopping. كلمة sit آخرها T consonant وقبل ال consonant فيه vowel I هنضاعف ال T وتبقى sitting. ولكن لو آخر حرف السيمي فاول يعني W أو Y مش هنعملهم كأنهم consonants هنعملهم كأنهم سيمي فاول لو هم قبلهم فاول ومش هنضاعفهم. فمثلا كلمة play آخرها Y يعني سيمي فاول وقبل السيمي فاول في فاول A ولكن في الحالة دي أنا مش هضاعف الواي لأنه هنا مش consonant هنضيف ال ing وبس فplay هتبقى playing. كمان كلمة say آخرها semi vowel y برضه هنضيف ing وبس say saying. كمان كلمة throw هتبقى throwing. أما بقى في حالة المقارنة لما بنيجي نضيف er أو est للصفة لو الصفة آخرها consonant sound وقبل ال consonant في vowel sound إحنا بنضاعف ال consonant. فمثلا كلمة big آخرها g consonant وقبل ال g في I vowel sound فهنضاعف ال G قبل ما نضيف ER تبقى bigger أو قبل ما نضيف EST تبقى biggest. كمان مثال كلمة thin آخرها N consonant وقبل ال consonant في vowel I هنضاعف ال N قبل ما نضيف ER thin, thinner or thin, thinnest. ولكن في حالة انتهاء الصفة بسيمي فاول زي ال W وقبل ال W في vowel هنا مش هنتعامل معاه على أساس إنه consonant لا هنتعامل معاه على أساس إنه semi vowel ومش هنضاعف ال W like كلمة slow, slower أو slowest. مثال كمان كلمة low آخرها semi vowel W وقبل ال W في vowel O هنا برضو هنتعامل مع ال W كأنه semi vowel مش consonant فlow هتبقى lower أو lowest ما ضعفتش ال W. Thanks for watching وبكده تكون خلصت حلقة النهاردة. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وفولو لبيج ايزي انجليزي على فيسبوك وتيك توك ويوتيوب. باي باي.